ما هو بيه ما هو بيه ما هو بيه دار خلافه هي ما هو بيها ما هو بيها دار خلافه ما هو بيها شل بيها وابويا ما هو بيها شل بيها وابويا ما هو بيها شبه طفلة المضيعة ما هبوها ما هو بيها تحسد كل طفل بحظاوة أبي لا تريد ماضى الأثر كل شي انتهى سفاركم لا تريد ماتي الورد مني انقطع خبركم لا تريد ماضى الأثر كل شي انتهى سفاركم لا تريد ماتي الورد مني انقطع خبركم كتبتي على داره دمعتي انتظاره كتبتي على داره دمعتي انتظاره ويا تدري من غياب موت راحه واللي سافر يبقى عايش ويجراحه ويا تدري من غياب موت راحه واللي سافر يبقى عايش ويجراحه ردت اشوفك حتى اقلك بالصراحة ونشال ودوخوه وشنو خالد وبعد يا ما تقوم اكبر حرامي وكل محصنات قاضيها قبل ما ستار والامور طواف اثنينات والبوبون الاولى من الجوامع وحتى على المستويات والله العظيم وهسه صار ستار وبراس العالم هاي الزواج صدق لك احمد جيشين زين انت عندك دليل؟ دمعتي الوجوه ما تدري وجوه لا مو عن الوجوه اذا عندك دليل قل لنا عن الدليل شنو دليلك؟ دليل تعرفهم شلون يعني تعرفهم؟ عم اعرف الناس جزاهم الله خير جيش الامام المهدي وقديمين بجيش الامام المهدي واحدهم انسجن له سنه لا تصيدوكي ابو طبع لا يغير طبعا كمل سعد بعد يا تريد هم بدوا ثلاثة انا شغال ثلاثة تابعين والله زين هم مشتغلين قبل شغل ما تجيش الامام المهدي مشتغلين لا جوانية صباح يعني يعني شنو هيك زين عماد قوام شنو عماد قوام حتى من هذا حالي يعني عماد قوام دمج وخالد حتى خالد دمج لا يابا اخوش هاي توصل ضمانه وصلها ضمانه والله يعني انت ما تخاف منهم؟ لا ما اخاف منهم يعني ما يخافون وحتى انت دمج حتى انت انا بالنسبه لي استوني جيت الجيش المهدي سبع شهر حجي حيدر حجي مصطفى ما انت شاهد لو تجي تلقى حزن تلقى حتى نجيب علي انت حتى على شكل يلا بعد شتري والله مشكورين عاشتي على نارك دمعتي انتظارك عاشتي على نارك دمعتي انتظارك لا تريد ما ضل الأثر والشي انتهى سفركم لا تريد ماتي الورد مني انقطاع خبركم
نبيه الساجين استاذ قيس وين استاذ قيس؟ مرحبا بالسيد الشهيد انه الشهيد استاذ قيس حبيب الله سرايا السلام شهيد مشيت وابتعدت عاتبتكم تابعتكم عمري كله لحظة بيك ودعيتكم دوريتكم وجروحي ما شفتكم يا عتب يشفي القلب ويا قلب حاتي يا عتب والله عتب من انزل شجاعكم تقبلي اعتذارك دمعتي انتظارك تقبلي اعتذارك دمعتي كتبتي على دارك دمعتي انتظارك انتهيت ذكرياتي وبصور تلقى دمعة أمنياتي انتهيت ذكرياتي